بسم الله واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم माशाअल्लाह माशाअल्लाह क्या बात है। واختلاف الليل والنهار
الله. فقد ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما صدق الله العظيم. سبحان الله.